السلام عليكم خوتنا المشاهدين. اليوم غادي نهضروا على نعيمه البدوية والافتتاح ديال المشروع. الحقيقة فاش شفنا نعيمه البدوية بالطوموبيل وبالزربيه الحمراء او الاحتفال ديالها زائد الزوج ديالها حميد بن نضاضر، جا في بالنا بان نعيمه حلات المشروع ديالها الجديد اللي كانت قالت بانها غادي دير واحد المشروع راجلها حميد باش يخدم فيه. ولكن ملي دخلنا وشفنا نعيمه البدوية داك الافتتاح وداك المشروع اللي دارته ودارت ديك الهيلاله راه ما كانش المشروع ديالها. حنا جينا هنا باش نوضحوا للناس، كاينين بزاف ديال الناس اللي كيشوفوا غير العناوين وكيمشيو غالطين وما كيدخلوش وعرفوا الحقيقة ديال الفيديو. نعيمه البدوية هذاك الافتتاح اللي دارت المشروع راه ماشي المشروع ديالها، هذاك غير مشروع ديال دعم قنوات. واحد الناس عندهم قنوات وداروا واحد المشروع وبغاو نعيمه البدوية تحضر ليه لذاك الافتتاح باش الناس هكذا تعرف على داك المشروع وتعرف فين كاين، وهكذا يوليو يجيو عندهم ال clients. هذا الشيء اللي كاين. اما بالنسبة لنعيمه البدوية والمشروع ديالها مازال ما دارتش المشروع ديالها. كما كنعرفوا نعيمه البدوية دائما كتشكى من المشاهدة هابطة ليها، ودائما مني ولا عندها المشكل مع بنتها مريم بحال هذوك المتابعين تقسموا بينها وبين بنتها، خصوصا ان هي وبنتها تخاصموا. دوك المتابعين النص مشى مع البدوية والنص مشى مع بنتها. هكذا نعيمه البدوية ما بقاش كتربح دوك الفلوس كيف ما كانت، وحنا شفناها طلعات في منابر اعلامية وبكات وقالت بانها وحلفات بانها ما بقاتش كتدخل مبالغ كيف ما الاول، وداكشي اللي كتدخلو ما كيكفاهاش في الشهر وكيبقى مول الحانوت كيسالها حتى تخلص في الشهر الاخر. داكشي علاش ما تقدرش تفتح مشروع في هذا الوقت هذا، لان المشاهدة عندها هابطة وهكذا ما دارت لا مشروع لا والو. ولكن الواحد من شوية شوية تيحمل الواد. كما شفنا نعيمه البدوية كانت على الدص وما عندها حتى ريال، ونهار دخلات القناة مربوحه وعطاوها 4000 ريال فرحات وما عرفتش ديك 4000 حيت عمرها ما شداتها في يديها، دائما كتخدم غير بالصرف. داكشي علاش الواحد بشوية بشوية، ماشي زعما حيت واحد الساعة كانوا عندي الملين واحد شوية قلو غادي انا زعما نسخط على الوضعية ولا نقول علاش وكيفاش وكيفاش. بالعكس واحد خاصو يحمد الله ويشكره على انه جات واحد الفترة بدلات حياته، واحد الفترة انها ولا عندها سكن في المدينة، عندها واحد المصيريف باش تعيش من شهر لشهر. هادشي راه ما كانش كتحلم به، وبزاف ديال الناس دابا اللي ما عندهمش هاد النعمة هادي. داكشي علاش كنقولوا هذاك المشروع راه ماشي ديال البدوية، مشروع ديال المتبعات هما اللي بغاو الدعم للمشروع ديالهم. نكتفي بهذا القدر والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله.